5 أمور إن قبلتها واستطعت أن تتصف بها لم يضرك أن تأخذ ميراث البنات. الإسلام دين الإنسانية ودين التيسير، ومن معالم هذا التيسير ما سنوضحه اليوم إن شاء الله تعالى، من أن هناك عدة أمور إن استطعت أن تتصف بها وأن تقوم بأدائها فلا ضير أن تأخذ ميراث الأنثى في عائلتك، سواء كانت أما أو أختا أو زوجة أو ابنة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الصفة الأولى من هذه الصفات الخمسة التي ذكرناها في المقدمة، الصفة الأولى هي المتعدي حدود الله. الميراث حد من حدود الله تعالى، يقول تعالى بعد آيات الميراث: تلك حدود الله. ثم يقول تعالى: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. فإذا أكلت ميراث أنثى كنت متعديا لحدود الله تعالى، فإن استطعت أن تتصف بتلك الصفة، صفة متعدي لحدود الله، وأن تتحمل هذا العذاب المهين، فتفضل كل ميراث الأنثى. الصفة الثانية المخالف لأوامر الله. الأمور التي ذكر فيها المولى جل وعلا لفظ وصى في القرآن الكريم هي من قواعد الشريعة ومن عزائم الأحكام التي لا تتغير ولا تتبدل، وهذا اللفظ ذكر في آيات المواريث. الله تعالى يقول: يوصيكم الله في أولادكم، يعني يفرض عليكم. الوصية من الله أمر وفرض، فإن لم تنفذ وصيته، وصية المولى جل وعلا، كنت مخالفا. والله تعالى يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. العلماء قالوا في تفسير لفظ الفتنة في الآية الكريمة أنها الكفر، يعني إن استطعت أن تكون ممن يخالف أمرا من أوامره عز وجل وأن تصيبك فتنة الكفر أو يعجل لك العذاب في الدنيا، فلا بأس أن تأكل ميراث الأنثى. الصفة الثالثة المعترض على حكم الله والكافر ببعض ما أنزل الله. المسلم إنما سمي مسلما لأنه يرضى بحكم الله تعالى ويسلم به في الظاهر وفي الباطن، كما يقول تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فإذا كنت تؤمن بالله تعالى فعليك لزاما أن تقول: سمعنا وأطعنا في كل ما جاء به. أما إن كنت تطيع المولى جل وعلا في كل ما فرض عليك ثم تعصيه في الميراث وتأكل ميراث الأنثى، فمن يسر الإسلام أن ما ينتظرك هو اجتماع عقوبتين: الخزي في الدنيا وأشد العذاب في الآخرة، مصداقا لقوله تعالى: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. إن كان بإمكانك أن تتحمل تلك العقوبتين بعد الاتصاف بصفة المعترض على حكم الله، فأخشى أن تأكل ذلك الميراث نارا في بطنك، لأن الله تعالى يقول: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. الصفة الرابعة هي القاطع لأرحامه. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من ذنب أجدر أن يعجل لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قطيعة الرحم والبغي. وفي قطع الرحم مقرون بالإفساد في الأرض، في قوله تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أضف إلى ما سبق أن تحل عليك لعنة الله وحيث قطعت رحمك، أولئك الذين لعنهم الله بسبب بعض حطام الدنيا من الأموال الزائلة، يؤدي ذلك إلى عقوبتين: إحداهما في الدنيا والثانية في الآخرة. الصفة الخامسة آكل الأموال بالباطل. أكل الميراث أو إنكاره
أو الامتناع عن تأديته لمستحقه صورة من أكل أموال الناس بالباطل. الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. وفي الآية التي تليها يقول تعالى: ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من 7 أرضين. ويقول أيضا: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن كان قضيبا من أراك، يعني إن كان قضيبا من أراك، عود السواك، إن كان عود سواك. فالخسف من 7 أرض وعذاب النار هما عقوبة آكل الأموال بغير حق. إذن في الآخرة ما ينتظرك محرم على الجنة، آكل النار في بطنك، العذاب المهين، عذاب السعير، عذاب النار، أشد العذاب، الخسف من 7 أرض. هذه هي الصفات التي ذكرت في النصوص الشريفة التي ذكرناها في الآيات والأحاديث النبوية. وفي الدنيا لعنة الله والخزي وفتنة الكفر وتعجيل العذاب. هذه صفات وعواقبها إن استطعت الاتصاف بها وتحمل عواقبها فلن يضرك أكل الميراث بالباطل. الآن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إني أحرج حق الضعيفين المرأة واليتيم. تلك العقوبات الجسيمة هي من أبدع الأحكام التي يعني تتجلى فيها وسطية الإسلام وتيسيره ورحمة المولى جل وعلا بالنساء وباليتامى. لماذا؟ لشدة ضعفهم ولكمال عجزهم، فاستحقوا منه سبحانه مزيدا من العناية والكرامة والرعاية. وما أشد دلالة هذا الوعيد على سعة رحمته وكثرة عفوه وفضله. أما إن كان في قلبك ذرة من إيمان أو من خوف من المولى جل وعلا، فلا بد أن تعرف الأمور التي تمنعك من أن تأكل ميراث المرأة، وذلك في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.